بص هسألك سؤال بسيط جدا. عمرك ذاكرت 6 ساعات ورحت الامتحان واتصدمت انك مش فاكر حاجة؟ او واحد صاحبك ذاكر ساعتين بس وطلع جايب اكتر منك؟ ليه؟ هل هو اذكى ولا انت اللي بتذاكر غلط؟ النهاردة هنتكلم عن السر الحقيقي ورا المذاكرة الذكية، ازاي تذاكر اقل وتفهم اكتر وتثبت المعلومة في دماغك كأنها محفورة. مش مهم تذاكر قد ايه، المهم تذاكر ازاي. يلا نبدأ. الفرق بين المذاكرة الذكية والمذاكرة الكتيرة. تخيل ان في طالبين احمد ومحمد. احمد بيذاكر 8 ساعات في اليوم ومحمد بيذاكر 3 ساعات. بعد اسبوع مين فاكر اكتر؟ الغريب ان محمد هو اللي فاكر اكتر. ليه؟ لان احمد بيذاكر بكمية لكن محمد بيذاكر بذكاء. يعني ايه؟ يعني بيذاكر بطريقة تخلي دماغه تشتغل، مش بس يحفظ، بيفهم، بيربط، بيختبر نفسه، مش بيقرأ وخلاص. الفهم مش الحفظ. اسأل نفسك كده، انت لما بتيجي تذاكر بتفهم المعلومة ولا بتحفظها؟ لو بتحفظ فده السبب انك بتنسى بسرعة. الفهم هو اللي بيخلي المعلومة تثبت. يعني لما تذاكر درس في الفيزياء اسأل نفسك، هو ليه القانون ده كده؟ ازاي يتعمل؟ ممكن اشرحه لحد. لما تشرح المعلومة لحد تاني حتى لو بتشرحها لنفسك في المراية، دماغك بتخزنها بشكل اعمق. تقنية الاكتيف ريكول. في طريقة عبقرية اسمها الاكتيف ريكول او بالعربي الاسترجاع النشط. ببساطة بدل ما تقعد تقرأ المعلومة 10 مرات، اسأل نفسك عنها مرة. يعني مثلا لو بتذاكر تاريخ، بدل ما تعيد الفقرة 10 مرات اقفل الكتاب واسأل نفسك، امتى حصلت الحرب دي؟ لو نسيت ارجع رجعها تاني، وهكذا. كده دماغك بتتفاعل، بتفتكر وبتقوي الذاكرة. المخ بيحب المجهود مش التلقين. تقنية التكرار المتباعد. طيب ازاي اتأكد ان المعلومة تفضل ثابتة؟ هنا بقى بتيجي تقنية التكرار المتباعد. بص، المعلومة بتتنسي بعد فترة، فالفكرة انك تراجعها قبل ما تنساها بشوية. يعني تذاكر النهاردة، تراجع بعد يومين، وهكذا بعد أسبوع، وهكذا بعد شهر. كل مرة هتثبت أكتر وأكتر. تخيل إنك بتعمل لمخك بيك اب كل شوية. المذاكرة النشطة مش السلبية. في فرق كبير بين إنك تقرأ المعلومة وإنك تتعامل معاها. يعني إيه؟ يعني بدل ما تقعد تقرأ الكتاب زي الرواية، استخدم أدوات زي الخرائط الذهنية، الكروت، الملخصات، وحتى تشرح الدرس بصوتك وتسجله. كل ده بيخلي المذاكرة نشيطة وممتعة. المخ بيحب يلعب ويتفاعل، مش يسمع أوامر زي احفظ ده. الراحة والنوم. خد بالك من دي كويس، المذاكرة الكتير بدون راحة بتساوي دماغ بايظة. النوم مش رفاهية، ده جزء من المذاكرة نفسها، لأن أثناء النوم دماغك بتخزن المعلومات وتنظمها. يعني لما تسهر تذاكر لحد الفجر انت فعليا بتضيع اللي ذاكرته. ذاكر ساعة ونام كويس أحسن من إنك تذاكر 5 ساعات وإنت نايم على الكتاب. المذاكرة الذكية تبدأ من الخطة. يعني المذاكرة الذكية مش بتبدأ وقت ما تمسك الكتاب، بتبدأ قبلها. يعني يكون عندك خطة بسيطة وواضحة، إيه اللي هتذاكره في قد إيه وقت وإزاي هتراجعه. مثلا النهاردة هخلص فصلين وراجع اللي فات بكروت الأسئلة. كده دماغك تبقى رايحة لهدف محدد. المذاكرة من غير خطة بتساوي جري في السكة الغلط. في النهاية المذاكرة الذكية مش إنك تذاكر أقل، لكن إنك تستفيد من كل دقيقة فعلا. الموضوع مش في كمية الساعات، الموضوع في جودة التركيز. فمن النهاردة جرب تغير طريقتك. ذاكر وإنت فاهم، راجع بذكاء ونظم وقتك، وخلي شعارك دايما أنا مش بذاكر أكتر، أنا بذاكر أذكى. ولو الفيديو ده فادك اعمل له لايك وسيب لي في الكومنتات أكتر حاجة كانت بتضيع وقتك وإنت بتذاكر. سلام.